هاي نهر الأردن هون في بعرفش وين احنا، في طبرية. هيو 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 هاي الناس اللي احنا معهن. هاي كياسك. نشوف ايش في هناك كمان. اخ على هالشوب انحرقنا. نشوف ايش في. هي Jordan River. اخ كل شيء هون مكتوب انجليزي في افريت. هيا شوفوا اقرأوا انجليزي وعبري. هلا بننزل تحت ابصر مين هدول، من وين جايين هدول اللي لابسين بيض كله. فالمشكلة مش قادر اتحمل هالشوب. اخ وهيني انا هاي. اخ نشوف يا الله، بعرفش لإيش اجينا. نشوف ايش في هون تحت. ايوه هاي في ناس بينزلوا فيه بحطوا اجريهم يتطلعوا. اوه هيا هيا منارة بولي. okay.